فرقة سنة وهيني أنا حامل حنان الكون يا عرف عيني احملها خبي يا بين جفون هات ايدك نمشي سوا خلقهم يحكوا مشطون نار الشملانة يا بنتي كل شي بيهون يابا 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 وعيابا ارجع كان المخدة مشينا والعمر عدى انت بقلبك سلطان. اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. وفيديو اليوم احلى من فيديو امبارحة. شو عم بتساوي؟ عم بعمل ردة فعل. هيك بيعمل ردة فعل؟ ايه لك ايه طبعا عننا على طول. اهلا وسهلا حبايب قلبي، رجاء ما تواخذوني مشان الاصوات لانهم هيك بصراحة اليوتيوب عم يطالبني بال copyright كتير. صاحب الغنية قال لي انا ما رح طالبك بال copyright، بس اليوتيوب عم يطالبني بال copyright لكتير اسباب. حاولت عدلت على كل شيء. رجاء رجاء جماعة الخير، هذا الفيديو نوصله 1000 تعليق لانه القناة انضرت بشكل كبير كبير، وشكرا لكم. عليها مخالفة صار. okay حبايب القلب، حنبلش معنا باول متسابق. نبلش نسمع الفيديو. هذا واحد عمل تصميم، خلينا نشوف. اليوم قال رح نحطه ورح ننسى كل شيء، رح ننسى. ايوه. الماضي. رجع اليوم رجع لبده. رجع لبده. وعغيابا ارجع لبده وحضينا كان المخدة مشينا. نار الدنيا، نار الدنيا، نار لا توصف. مونتاجه للصبي رهيب. قلبي يا ناس. okay، بعطي تقييمي للفيديو. الفيديو ناري، ياخذ 100 من 10، مليون من 10، 60 مليون من 10. okay حبايب القلب، خلينا نبلش بالفيديو الثاني. control، هات الفيديو الثاني. عنا عائشة. يابا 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 ارجع لبده. هاي البنت كان المخدة ومشينا والعمر عدى، كنت بقلبه سلطان، شفتك ضعت انا بنظرة، حبيتك شو كفرت كفرة، نظراتك كانوا لي كسرة، شلوا قلبي يا عائشة الباني. فيديو nice حلو، عجبني الصراحة، ياخذ 7 من 10. حبايب القلب، control، هات الفيديو الثاني، المتسابقة الثانية. يابا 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 يابا. شو هالشعر هدا، شو هالشعر؟ يابا ارجع لمدة wow. كان المخدة ومشينا والعمر عدى، كنت بقلبه سلطان، شفتك ضعت انا بنظرة، حبيتك شو كفرت كفرة، نظراتك كانوا لي كسرة، شلوا قلبي. damn damn. على فكرة انا مو تعليقي على الغنية، لحظة ما بدي اقول لك ال contour بالزابط. ايه ياخذ الفيديو 5 من 10. لا لحظة، شو هو ال contour؟ 5 من 10 من الاخر. اعطيني الفيديو الرابع. ثالث. زاهر. ارجع لمدة حضينا كان المخدة ومشينا والعمر عدى. والله يا زاهر امورك باللوز. شفتك ضعت انا. اوه ريم. قلب سلطان، شفتك شعلك. okay ريم، صراحة فيديو بجنن، بس هي اللي كنت فيها انت سيارة اسعاف؟ قصدي اللي كانت قدامك سيارة اسعاف؟ control، اعطيني الفيديو السادس. نار لشعلانة لبنتي كل شي بيهون، يابا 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 يابا. اليوم مالك ملاقي من هالفيديو اقصر من حياتي؟ على ايش بس؟ 3-4 ثواني بس يابا يابا، حطي لك المقطع تبعي وارجع لبدة. شو هاد؟ control، اعطيني الفيديو السابع. ايه هذول هن. تضرب لك تحية والله. وائل تضرب لك التحية. كنترول اعطيني الفيديو السابع. ورغون. الفيديوهات القصيرة بس كلمة يابا يابا. هذا الفيديو حلو، سدينك حلو الفيديو، أنا ما قيبته، ياخد 4 من 10. okay حبايب القلب، هذا الفيديو نموذج جديد عن الفيديوهات اللي أنا عم بعملها، وشكرا كثير لكم على التفاعل القوي اللي كان عندي. okay حبايب القلب، حلمنا ال100,000 وحنوصل ان شاء الله باذن الله تعالى، بفضل دعمكم وبفضل محبتكم الي، العدد الكبير اللي زادت عندي انا بهالاسبوعين هدول، اجمل اسبوعين بيمروا علي. يسعد لي قلبكم غوالي، فديت قلبكم. ما عاد عارف شو بدي احكي والله العظيم من جد، شكرا كثير لكم. هون بيكون خلص هذا الفيديو، لو ما هذا التافه اللي عم يقاطعني كل شوي الفيديو حيطلع حلو. يسعد قلبكم، تشاو. يابا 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 ارجع لمكة، حضرنا كان المخدة، مشينا والعمر عدى، كنت بقلب سلطان.